أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله
التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق
التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله
التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق
التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق التامات من شر ما خلق